السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. توجه المحامي أيمن محفوظ بإنذار رسمي لوزير الاتصالات بصفته وشخصه الدكتور عمرو طلعت رئيس الجهاز القومي لتنظيم الاتصالات، يفيد حجب اليوتيوبر أحمد حسن وزينب لما ينشروه من مقاطع فاضحة تنتج عنها ردود أفعال غاضبة للمصريين كافة، بقصد تحقيق المكسب وراء الدخول ومشاهدة أكبر قدر ممكن من المصريين لهذه الفيديوهات، وأقل ما يقال عنها إنها مقاطع تسيء لسمعة مصر.